ياسين الشيخاوي اللي حكينا وقلنا في الشوط الثاني يلزم وقت لعب ويلزموا ياخذ مسؤوليته كامله في وسط ميدان المنتخب. زهير الزوادي وتقطع الكره من راول رودريغيز وتبقى الكره لياسين الشيخاوي. ياسين الشيخاوي والمنتخب التونسي قادر بتمريرات قصيره ايضا يغير مجرى مباراه وامكانيه عكس الهجوم بالنسبه لسيرجي روبرتو. والتغطيه من ياسين الشيخاوي، التغطيه من ياسين الشيخاوي وامامكم سيرجي روبرتو. احفظوا هذا الوجه جيدا، وجه ساعد في فريق برشلونه والانذار ضد ياسين الشيخاوي. حقيقه لاعب ممتاز وواعد ان الساعدين رقم 16 وينتمي لفريق برشلونه الثاني، ولو انه يكون ايضا في تركيبه زهير الزوادي. ياسين الشيخاوي الفنيات والمهارات بالنسبه اسبانيول برشلونه في التوزيع. ياسين الشاه فاسكيز بحذاه كوينكا ويخير الحل الفردي فاسكيز ويسترجع الكره المنتخب التونسي عبر ياسين وسط الميدان لانه كل لاعب من جديد لفيردو، لانه كل لاعب عبد الرحمن يعني بعد ما شوفوا بويان المحاوله الاخيره والتغطيه من ياسين الشيخاوي. التغطيه من ياسين الشيخاوي والكره كان تمهيد من سيرجي روبرتو اللي كان معنا مصر على ايصال الكره لبويان اللي دائما في نفس المكان توصل له الكره وين يحب هو، وهذه المره مش لاعب محوري يتدخل انما ياسين الشيخاوي. زهير الزوادي النجوم الكل غادة الفريق، ثم رغبه في اللعب، ثم حماس من اللاعبين الشبان هذوما انهم قاعدين يمثلوا المقاطعه نتاعهم والزي في تشكيله المنتخب الوطني التونسي. والتعادل دائما تونسي، والتعادل دائما 0 مقابل 0. اولى الكرات بالنسبه لهدانا الباراتلي ثم الكره تبقى للمنتخب الوطني التونسي. هدانا الباراتلي ثم عصام جمعه ياسين الشيخاوي ثم يوسف المساكني ياسين الشيخاوي. تبقى الكرة للمنتخب الوطني التونسي بعد تجاوزنا نصف والمخالفات. تعرف قادرين انه يجسموا واحد المخالفات، والقوه في المخالفات انه اللاعبين اللي قاعدين يجيوا من خلفهم اللي قاعدين يحدثوا الفارق، لكن باقي شوفوا الشيخاوي بالمهارات الفنيه الكبيره نتاعو قادر انه يقوم اشياء كبيره. لكن قلت لك عصام جمعه ماهوش في افضل حالاته واستعداده دائما. حقي عمار الجمل كذلك سامي العلاقي. شوفوا تغيير كره ممتازه بالنسبه لياسين الشيخاوي ليوسف المساكني والصعود بقى المنتخب الوطني التونسي. واحنا نعيش الدقائق الاخيره ودائما التعادل 0 مقابل 0. ياسين الشيخاوي اللي بالطبع يلقى مهاراته. اصبحت كل الكرات